Salam alaikum. Donc, nous allons à l'exercice 3. Ok, donc on considère les relations suivantes. La personne avec CN, nom, prénom et l'adresse. Voiture, numéro de carte grise, CN et le modèle. Après ça, on a le moto, numéro de carte grise et CN et encore modèle. Donc, les questions sont donc, il faut afficher les personnes qui possèdent une voiture mais pas de moto. Donc, خاصك afficher له هذوك les personnes اللي عندهم des voitures وما عندهمش des motos. Donc باش دير هذا الشيء خاصك دير دونك خاص obligatoirement دير لا ديفيرونس دير لوبيراسيون دير لا ديفيرونس انت غتشوف كومون غدير سوا غدير غتجبد هذوك لي بيرسون اللي عندهم دي فواتور ابخي سا تجبد هذوك لي بيرسون اللي عندهم لي موطو غيكون عندك دو رولاسيون هذوك لي رولاسيون غدير غتهز اون فواتور هذوك اللي عندهم فواتور غدير موان هذوك اللي عندهم موطو ولا غتجبد لي سي ان او اش داير هو دونك في لا كوريكسيون باغ اكزومبل ici il a pris donc le perso donc هاد البيرسون il faut faire la jointure bien sûr غنديرو هاد الجوانتور دونك غتجي لي هاد البارونتيز الاخرى هادي اللي كاينه على الانتيريور هي باش غتبدا دونك اش داير هو الاول هز هاد مشى لهاد لا غولاسيون ولا هاد لا طابل اللي فيه هادوك اللي عندهم لي فواتور كاملين غتكون واحد سي ان جبدهم ياك جبد هادو جبد هاد لي سي ان ومشى لهذا جبد لي سي ان عاوتاني دونك غتكون عندك هنا واحد الغولاسيون اير ان وهنا غولاسيون اير دو اش دار هز هاد اير ان ناقص اير دو اوكي دونك ها هي لا بروجيكسيون دار لا بروجيكسيون سي ان هي اير دو وهنا لا بروجيكسيون سي ان في الواتور هي اير ان اير ان ناقص اير دو دونك دابا راه عندك هادوك لي سي ان ديال الناس اللي عندهم فواتور ما عندهمش الموطو دونك دابا اش غدير غتهز هذاك الكولون ديال اللي فيه سي ان غتجمعو مع البيرسون غدير لا جوانتور دونك غتمشي دير لا جوانتور باغ اكزومبل غيكون عندك هنا سي ان وعندك ان اونسومبل ديال دي سي ان وفي لوطخ طابل هذا بيرسون غيكون فيه نوم برينوم وغيكون سي ان هنا وهنا لادريس دونك غندير لا جوانتور ديال هاد لي دو تيل كو سي ان ايكال سي ان دونك اون فوا دير لا جوانتور تيعطيك لا ريبونس وانت دونك ايسي باش ترجع الكيستيون حيت قال لك غير ديال بيرسون غتكاردي سولمون غدير لا بروجيكسيون اونكور وتخلي غير سي ان نوم برينوم ادريس دونك جو بونس درنا في دونك في لا كلاس درنا لا كوريكسيون دو سا اوترومون درنا حنا افيك دي اير ان اير دو دونك راه سي لا ميم شوز على فوا خصك دير هادي دونك لا بروميير شوز خصك دير اير ان reçoit la projection du moto du selon donc غتاخد لا كولون سي ان في الموتو وتاخد دونك لا بروجيكسيون سي ان في الفواتور دونك هي اير 2 اير 3 خصك تاخد اير 1 ناقص اير 2 اير 4 هي غدير دونك هذيك اير 3 جوانتور بيرسون و اير فينال ولا ريبونس هي هادي غدير لا بروجيكسيون دونك نمشيو للكيستيون 2 La question de قال لك afficher les personnes qui possèdent une voiture et une moto. هنا خاصو يكون عنده فواتور والموتو خاصو يكون بجوج دونك هنا اش غدير سي لا ميم شوز اوكي غتاخد من هنا هي اير 1 خاصك دير واحد البروجيكسيون في الفواتور باش تاخد غير سي ان وهنا في الموتو خاصك دير واحد البروجيكسيون تاخد غير لي سي ان ملي تلقى داكشي خاصك دير لانترسيكسيون يعني خاصو يكون عنده موتو ويكون عنده فواتور تدير لانترسيكسيون انا ماشي لي ديفيرونس لانترسيكسيون يعني غيكون في هذا الاير 1 وغيكون في هذا الاير 2 ملي تلقى هذاك لاطابل ديال لي سي ان او اللي غيعطيك هذا الريزولطون اير 3 هذيك اير 3 غدير لها جوانتور افيك بيرسون تيل كو سي ان اللي غيكون ايسي ايكال سي ان اللي كاين في داك لاطابل بيرسون حيت بيرسون ولا لا غولاسيون بيرسون فيها سي ان هنا دونك à la fin, on va dire la même chose que ici. Donc, on va garder seulement les informations de la personne. Donc, c'est le nom, le prénom ou l'adresse. Donc, dans la dernière exercice, numéro 3, afficher les personnes. Question. Afficher les personnes qui ne possèdent ni voiture ni moto. هنا ما خصوش يكون عنده لا موتو لا voiture. Donc, غيكون عندك لا différence
اش غدير غتجبد هادوك لي سي اي ان. اوكي، غتمشي لا طابل فواتور ولا لا غولاسيون فواتور، غتجبد هادوك لي سي اي ان اللي كاينين فيه، يعني هادوك الناس اللي عندهم دي فواتور. وغتمشي عاوتاني للموتور غتجبد لي سي اي ان، لي سي اي ان اللي كاينين تماك. اوكي، بهاد البروجيكسيون، هادي راه بروجيكسيون. ابخي صا هاد البروجيكسيون اللي هي اير 1 وهادي اير 2 غدير لونيون، يعني هادوك الناس اللي عندهم موطو عندهم الفواتور. دونك ابري سا غتمشي لا طابل ديال بيرسون، غتجبد هذوك لي سي ان كاملين ديال الناس اللي كاينين كاملين. اوكي، سواء عنده موطو سواء عنده فواتور سواء ما عندوش. اوكي، غتجبد كلشي اللي تجبدهم كاملين، خصك تنقص منهم هذوك الناس اللي عندهم سواء موطو سواء فواتور. اوكي، ملي تنقص هادشي كامل اش غدير ابخي سا؟ غدير لا جوانتور. لا جوانتور ديال هاد اير، غتكون عندنا ايسي اير 1 اير 2 اير 3 هنا اير 4، ولا بلاص لي ريزولتا دو سا هي اير 5. دونك هاد اير 5 غديرها لا جوانتور، دير ليها لا جوانتور افيك بيرسون. هنا غيكون عندك غير واحد لاطابل سي اي ان، في هادي السي اي ان الناس اللي ما عندهمش لا موطو ما عندهمش لا فواتور. دونك غدير لا جوانتور افيك بيرسون. ملي غيعطيك دونك ملي دير لا جوانتور غيعطيك واحد لا طابل ديال الناس اللي ما عندهمش موطو ما عندهمش فواتور. ابخي سا خصك تاخد غير لي زانفورماسيون ديال البيرسون اللي هما السي اي ان والنوم والبرينوم والموطو. فوالا، دونك سي سا. دونك بالنسبه للإكزرسيس 4، exercice 4 soit le schéma de la base de données bibliothéque suivante. عندك واحد هذا le schéma relationnel، il faut répondre aux questions. Donc نمشيو لي كيسيون ديريكتومون. قال لك écrit en langage algébrique les requêtes suivantes. خاصك le nom, le prénom et l'adresse de l'étudiant d'un nom à l'ami. يعني غتمشي لهاد لا طابل ولا هاد لا غولاسيون غدير واحد لو requête. دونك غدير لا ريستريكسيون حيت بغيتي l'étudiant à l'ami. غدير la restriction telle que le nom étudiant égal à l'ami. Après ça غدير واحد البروجيكسيون باش تاخد النوم برينوم و لادريس. اوكي، كيما غتشوفو ici سي سا. خصك دير لا ريستريكسيون الاولى، ابخي سا غدير لا بروجيكسيون. دونك نمشيو للدوزيام كيستيون. Deuxième question, il y a le numéro du lecteur à l'ami. Donc, c'est le numéro du lecteur à l'ami. Donc, تجي هنا l'étudiant lecteur interlecteur. خصك هاد lecteur خصك دير restriction encore avec le nom égal à l'ami. وابخي ça تاخد غير le numéro. Donc, هانتا درتي restriction, après ça درتي projection على le nom. Donc, la liste des livres du lecteur. La liste du livre du lecteur numéro 121. هنا عندك livre ou lecteur. Donc c'est ça c'est livre, ça c'est lecteur. Donc باش تعرف la liste du livre de cette lecteur là خصك تشوف في les livres واش كاين بعدا numéro lecteur. Voilà, كاين numéro lecteur. صافي غاد il faut travailler seulement sur هاد لا table, sur هاد la relation. نسى عليك هادي ما ديرش لا جوانتور كاع. كو قال لك انفورماسيون اخرى ديال لوتور باغ اكزومبل نوم لوتور ولا ادريس لوتور اللي ما كايناش ايسي تماك غدير لا جوانتور. ايسي قال لك هنا لا ليست دي ليفر، لا ليست دي ليفر سي سا دونك لو ريزولتا فينال دو لوتور نيميرو 121. دونك انا غدير لا ريستريكسيون سولو لا كونديسيون نو اوتور تيساوي 121. غتجبد هادوك لي لا ليست دي ليفر. ابخي سا غدير لا ريستريكسيون ولا غتخليها عندك كيما لا ميم ريزولطا. اوكي، فوالا هاهي. دونك غتخليها سي لا ميم ريزولطا حيت ديجا خدمتي بلا طابل دي ليفر. اوكي، ما ديرش بروجيكسيون. دونك pour le reste des questions on va les faire dans le vidéo prochain. Donc merci.